Happy birthday, happy birthday. يا ملكنا العزيز الغالي، يا حبيب القلوب. Happy birthday, happy birthday. اليوم يوم عزيز وغالي، يا حبيب القلوب. مبروك العيد اللي تعيدو، يا رب تديم وتعيدو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الشاب حمزة الفلاح. اليوم كنتواجدوا قصر فلاح بمناسبة عيد استقلال والذكرى 62 لعيد ميلاد صاحب جلالة محمد السادس نصره الله ورعاه. كندوزو بواحد الاجواء اللي هي رائعة مع الزبناء الكرام ديالنا اللي مقيمين خارج الوطن وداخل الوطن، هما والاطفال ديالهم. كنشوفوا واحد الابتسامة الرائعة الجميلة في الوجه ديالهم. الحمد لله، هذه هي الفرحة ديالنا وهذا هو الهدف ديالنا. ومن هذا المنبر هذا كنود نشكر السلطات المحلية ديال تطوان على الخدمة والسهر ديالهم اللي خلاو هذه المدينة الجميلة تكون من اجمل مدن المملكة، لا في الناحية ديال النظافة لا من ناحية الامن ولله الحمد. وحنايا دابا في الاواخر ديال الصيف حاولنا نعملوا هذه الاحتفالية هذه، منا كنودعوا الجالية المغربية ديالنا باش يمشيو فرحانين، ومنا احتفلنا بالذكرى 62 لعيد ميلاد صاحب جلالة محمد السادس نصره الله. نتمنوا دائما نكونوا عند حسن الظن ديالكم ونقدموا لكم اجود ما كاين في صناعة الحلويات. فمرحبا بكم والف مرحبا، حنا كنستناوكم. اليوم جينا عند الصديق ديالنا الفلاح، لقيناه عامل واحد الالتفاته مزيونه بمناسبة عيد ميلاد سيدنا. عاد واحد الكاطو مزيون وكنتمناو له طولة العمر والله يخليه لينا. تبارك الله، pâtisserie الفلاح عندهم مذاق زوين، تعامل زوين، خصوصا الضحكة اللي كاينه في وجوه الدراري كاملين تبارك الله، كيفرحوك وكيخليوك تجي وتزورهم مرة اخرى. وكنشكرهم على هذا الحفل اللي داروا اليوم في المحل ديالهم بمناسبة عيد ميلاد جلاله الملك الله ينصرو. وكنشكرهم على هذا الاستقبال وهذا المذاق الزوين، لا في les jus لا في الحلويات ديالهم، وديما متألقين اللهم بارك وشكرا بزاف. السلام عليكم، مرحبا بكم عندنا اليوم pâtisserie فلاح في هذه الاجواء الحافلة اللي كاينه اليوم بمناسبة عيد الشباب. وعيد الشباب كيتصادف وكيتزامن مع عيد ميلاد صاحب الجلاله نصره الله وايده. من دائما صاحب الجلاله كيدعم مشاريع الشابة وكيدعم الشباب وكيدعم مصالح الشابة في البلاد ديالنا. الله ينعم علينا بالامن والاستقرار ديالو. ودائما السلطات المحلية ديال مدينة تطوان كتوفر لنا المساحة والمجال باش نكونوا حنايا دائما في المستوى المطلوب، والمشاريع ديالنا تكون ماشية مزيانه. وعلى ديك الاذواق الشابة اللي كاينه في المدينة دائما صاحب الجلاله كيدعم هذه المشاريع هذه. شكرا بزاف لهاد الفرص اللي كيتعطاونا. السلام عليكم. بمناسبة عيد الشباب كنعملوا هذه الحفلة هذه وكنهنيو صاحب الجلاله الله ينصرو ويطول له في العمر. هذه المناسبة هذه جوزنا واحد الصيف ممتعة مع الجالية المقيمه بالخارج والناس ديالنا ديال المغرب خارج الوطن وداخل الوطن. كنهنيوكم ألف مرحبا عندنا ال pâtisserie الفلاح. مرحبا بكم عندنا في pâtisserie الفلاح كما عودناكم دائما باقبال الجميع. مرحبا بالجاليه المغربية وخصوصا بالجاليه المقيمه بالداخل. اليوم ان شاء الله عملنا حفل خصوصا ذكرى عيد الشباب، وخصوصا جات في فترة عيد ميلاد صاحب الجلاله اللي كنتمنى له الشفاء ورجع بالصحة ديالو ان شاء الله. وكنقدموا جميع التهنئة لاصحاب الدولة وخصوصا السلطة اللي معاونانا بزاف وعطينا جميع الحقوق ديالنا، وخصوصا سيدنا اللي كيسهر على المشاريع خصوصا الشباب، مشاريع الشباب اللي كيدعمها من الصغيرة حتى الكبيرة. وكنتمنى له الشفاء العاجل.